شوف الرمي، شوف الرمي، شوف الرمي اخوان، شوف الرمي، شوف الرمي. رمي مذنب، رمي مذنب. بدر بدر حاولوا. وين الابطال ابناء الناصريه؟ هاي دعوه للشرفاء. ابو ياس اكيد منظمة بدر يا معلم. هاي الاحزاب، الاحزاب. لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا ابو ياس، ابو ياس. وهذا الرصاص الحي قاعد يرمي. شوف الرمي، الرمي قام يقنص بالقناص. القناص هذا بالليزر قام يقحن، وهاي الابطال جاي تصدي. احزاب ايران. هجوم هجوم. شوف بكل بلدان العالم اخواني، بكل بلدان العالم ماكو رمي على المتظاهرين، لان التظاهر قبل الحق دستوري ما مسموح. باشر والقران هاي الجموع كلها تتجه للسلطة القضائية. نقيم عليكم دعاوي، والله العظيم نقيم عليكم دعاوي. هاي جماهير الاشرار وياهم الله الان مليون. وياكم يا شرفاء اهل الناصريه. راح اوديكم مناشده اهل حي الشهداء، اهل الفداء، اهل الصالحيه، اهل الشرقية، تعالوا هنا. عشاير الشيخ، عشاير غسلنا ايدينا من عندهم. لا وخر. هذا اخوان شوفوا، هذا العتاد زين. شوفوا وين منظمات المجتمع المدني؟ وين حقوق الانسان؟ عمي الناشد الامم المتحدة ان تتدخل في شاننا فورا، وخلاف ذلك فالامور لا يحمد عقباها. اخواني اسعوا. هذا واحد استشهد، عندنا واحد استشهد، عندنا واحد استشهد، استشهد واحد من الابطال، استشهد واحد من الابطال، استشهد واحد. استشهد واحد، استشهد واحد من الابطال. طببوه بهذا البيت اخواني، استشهد واحد من الابطال، وهاي قوات الشرطة قاعد ترمي. استشهد واحد اخوان، استشهد متظاهر، استشهد متظاهر، استشهد متظاهر. استشهد واحد اخوان، استشهد، استشهد، عندنا شهيد، استشهد واحد، استشهد متظاهر، استشهد متظاهر من ابناء الناصريه. استشهاد متظاهر. استشهد متظاهر اخوان، حاليا استشهد متظاهر عندنا اخواني، استشهد متظاهر من ابناء الناصريه. على الاخوة الشرفاء ان لا يطلعون ويساندوننا، رحم الله والديكم. والله مش دول الركب، خلينا نحرقهم. كلهم احزاب، احزاب دول. وجوه لا تطلع رجاء. هذول الاحزاب دول نحرقهم، دول وجوه لا تطلع. هذول هذول برك، هذول شو اسمهم دول؟ حافظ على الوجوه، الوجوه دير بالك. الجيش وياني، الجيش ويانا يا وليد. الجيش طبعا راح نرجع لورا شوية. المسيل الدموع اذانا كلش، بعد انه نطينا ضحايا وشهداء، شهداء اعطينا اخواني. صعدوا مشاركة البث، صعدوا.